Hi guys، مساء الخير. شوفوا مع من راني. حماتي الزينه، رانا عند الفرسان الماعي. معي، قلنا معي في مبدا تاع رمضان. ماشي في النص. تكسروا لنا معين، ما الماعين. ماناش ناكلوا، نتقابضوا. Guys، راني نحوس على طباسه simple تاع دايما، بصح ماشي اللي فيهم الورود وكامل، ما كانش. واش بيكم؟ عجبوني هاد الكيسان parce que تاوعي يتكسروا، لازمني نشري وحدين هكا. عجبوني style تاعهم، صوروا نوريهم لحماتي. نجاح، واش رايك في هاد الكيسان؟ هادو كيسان واو، ماشي هكذا وعيان، باين فيه يذوب. نرجعوا للمهمه الاصلية normalement، parce que اصلا جيت على جال سنشلنج مش على الماعين. اهما يلا guys، فصل ونوصل من عند الماعين parce que رانا عند الدار نستناو في مسيو ياسر. لا حبيبتي. مسيو سي ياسر، مسيو سي ياسر، باش ندوه l'aéroport parce que راه رايح مسكين. اليوم الفطرة بلا به المخلوق. بلا به اليوم. حيحكم الطيارة ويروح. ان شاء الله يوصل بخير. شاء شكون الله. يفطروا في الجزائر؟ إيه. راه بلا فطور. وداي منا الفريكو كاع. واللمه وين يلقاها؟ ايه، اللي مسكين الله يفطر وحده. نفطروا معاه كامل. FaceTime، ايه. ايه، نديرو. Guys، او جان ياسر، ما هو شعور مسكين او طافي، ما هو شعورك وانت رايح من الدار، رايح ترمضن وحدك؟ غير، لا لا غير. Guys، المرة الثانية في حياتي نجي لهاد l'aéroport، أول مرة جيت نهار عرسي. هيا ياسر دفق، يلا. هنيتو مني ها. يلا. خلاص. يلا ياسر، goodbye. صح. Have a safe flight، bye. جماعة، شوفوا لي ترمو بلا غوب، شوفوا لاختكم، وري لهم la tringle، وري لهم. ها عندك النعت، هاي لك la tringle. شوفوا la tringle من لاختكم. La couronne. بالتاج من الفوق ويلا. شوف. Thermo princesse. تيرمو. شوفي وش باب المشكل واك.